ولي ساعه. انت ضعيف جدا هذا القسم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا مو شغل. لا حول ولا قوه الا بالله يا اخي. الله يسلمك. الله يعافيك. يا ابن لو سمعت تعال هنا انا واقفه اكلمك. سم انا واقفه اكلمك هنا بس ممكن ترجع. كلم الامن. كلم الامن الان. كلم الامن خليه يشيلونه. ما طيب تتحمل من هالكلام هذا. بكلم ما تتحمل من هالكلام هذا. تسمع تكلم الامن الان تكلم الامن. طيب بكلم الامن من هنا. انا والله العلي العظيم اللي ساعه كامله انت عارف بقول لك بكلم الامن من هنا. ابي يتوفر ابي يتوفر. انت عارف لي ساعه كامله. طيب تكلم الامن. والله شغلتي هي فقط وقاعد اقول حتى صوتها ما ترفع. لو سمحت اخوي مالك دخل. لو سمحتي لو سمحتي صوتك صوتك الناس المحترمه هذه انا في خدمتها. انا الحين انا لي ساعه والله شغلتي. لا تقول لي انا لي ساعه. انا ما شفت شيء. يا اخي كلم الامن يا اخي لو سمحت. انا اللي اكلم الامن مو هو. طب دقي على من. يلا شوف جيبهم. ابي اخاف منك. هذا عيب اللي تسوينه. عيب. انا لي اسبوع وكل مره هو اللي في كتاب ابي. انا لي ساعه ما والله. تفضل انت مين؟ انت مين؟ وليش اكلمك اصلا؟ تفضل لو سمحت. انا لي ساعه معها والله في خدمتها. لي ساعه لي ساعه. تخيل لا تقول لي شغلتي هي. شغلتي هي. يا اخي انت تفهمني ولا لا؟ يا ابن الحلال ترى انا تعبت من اسبوع وانا على حدك. صوتك لميت الناس. لا صوتك لو سمحتي. يا اخي ما يهمني احد. ما يهمني احد. ما يهمني احد. ترى هذا هذا هذه قضيه جنائيه ادري ولا لا؟ انت مالك دخل وما تتكلم وما تتكلم معاي. علي انا اوريك والله ترى يسجنك بالشيء هذا. هذه قضيه جنائيه. ما ترمي الكتاب عليك. جمعتي اعجبك الحين. جمعتي الناس عليك. انت مين عشان تتكلم معي اصلا؟ هذول ناس محترمين انا في خدمتهم وخدمتك بعد. هذه وظيفتي اصلا. يلم بعد. انت شغال هنا. انت شغال هنا. طيب بلم بس انت هدي صوتك يا ابن الحلال. يا ولد انت صوتك. حول ولا قوة الا بالله. دقيقة. انت صوتك ما تفهم يا اخي. كلم الامن. دقيقة علينا مسؤولية والله العظيم. لو تصرف تصرف هذا. انا كلمت الامن. كلمته بس انا علي مسؤولية اني اهديها. هذه شغلتي كموظف. هذه ما تهيني. شغلتي. يا ولد انت رجال. هي شغلتي. انت رجال. بس ابغى وظيفتي. خليني انا اوظفك. انا اوظفك معي في شغلتي. كلم الامن ما تهيني كذا بالطريقة دي. كلم الامن. قبل شوي من دقيقة قال لي متوفر ولي ساعة انتظر. انت كذا ضيعي قضيتك. ضيعي الكلمة. لا حتى لو انا ما ابي احد يتدخل لو سمحتوا. لو سمح انا مشكلتي معاه. وشلون اهدى وشلون وهو يستفزني ويغلط. انت غبي. خلاص انت قول لي انت غبي. لو سمحت قليل استيعاب. مصطلحات الفهم بطيء. الفاضل غبي والله العظيم غبي. ما يفهم ما يفهم. كلمته خلاص. تعال معي. تعال معي. خلاص خله مالك ملا. خلاص مالك ملا. والله يا اخي اقول انا وظفتك مديري والله العظيم. انا وظفتك تفهم جعلك تسعى.